بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وأساتذة الكرام والزملاء الأعزاء، إني أريد اليوم أن أتحدث أمامكم خلاصة وجيزة حول هذا الموضوع. يحتاج الإسلام إلى رجال غيورين. أيها الإخوة، من الأمر المشاهد المعلوم أننا معشر المسلمين على هوان وذل ومسكنة في العالم كله، من الشرق إلى الغرب ومن الشمال إلى الجنوب، ويرثي له العلماء وينطق به الدعاة ويخطب حوله الخطباء والفصحاء، وهذا أمر سافر يكتب له الكتاب والأدباء، وكل من العلماء والدعاة والكتاب يقدمون أسبابا وعلاجا لدفع هذا التخلف والهوان. فمنهم من يقول إن إشاعة التعليم الإسلامي له علاج أصيل، فمنهم من يقول إن الدعوة الإسلامية للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر له سر أصيل، ويستدل استدلالات قويمة متينة حول هذا الموضوع. ومنهم من يقول إن إقامة الخلافة الإسلامية له قوام عديد، ومنهم من يقول إن النشر من شبكة المدارس الإسلامية على نطاق واسع له ركن عظيم، ومنهم من يقول إن إقامة الحركات الإسلامية السياسية والتعليمية الجهادية له تأثير كبير، وما إلى ذلك من الآراء والأفكار التي نسمعها ونقرأها عن طريق الصحف الدينية والكتب الإسلامية الرقيقة بين آونة وأخرى. أيها الإخوة، نحن نسلم هذه الآراء القيمة ونقبل هذه الحلول الإسلامية المؤثرة ألف مرات وكرات، ولا مجال لنا عن الدعوة الإسلامية والمدارس الإسلامية والحركات الإصلاحية. يا إخواني، بل إن الإسلام لا يحتاج اليوم إلى وسائل مادية مزخرفة، إنه لا يحتاج اليوم إلى آراء نفاقية، إنه لا يحتاج اليوم إلى المذاكر الخداعة الخلابة، إنه لا يحتاج اليوم إلى تحقيقات عالية بالغة، إنه لا يحتاج اليوم إلى المذاكر الخداعة الخلابة، إنه لا يحتاج اليوم إلى الحكومات الإسلامية، إنه لا يحتاج اليوم إلى الطاقة المادية من القنابل والدبابات والصواريخ، إنه لا يحتاج اليوم إلى مخططات عظيمة. يا شبان المسلمين الغيورين، كل شيء من هذه الوسائل والتحقيقات والطاقة المادية يتوفر لدى جمهور المسلمين والحكومات الإسلامية، بل إن الإسلام اليوم يحتاج أولا وآخرا، بداية ونهاية، ظاهرا وباطنا، إلى التعاليم الإسلامية النقية البيضاء، وإلى المراشد النبوية الغراء، وإلى المناهج الدينية الوضاء، وإلى السلوكيات الأبدية السرمدية التي أشار إليه الدستور الرباني الذي نزل من فوق 7 سماوات. فقال الله عز وجل: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وأشار إلى سر النجاح والفلاح فقال: وعلى الله فليتوكل المتوكلون، وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده. وذكر في سطوره البداية وصف المتقين: أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وأحيانا يقول: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. وتارة يشترط فيقول: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. أيها الإخوة، اسلكوا هذا المسلك القويم الحقيقي وفيه نجاحنا وفلاحنا. فاسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لهذا العمل العظيم، وما توفيق إلا بالله. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.